فينا على الارقام اللي عم تطلع قدامكم على الشاشة لحتى تقدروا تستفسروا اكثر اذا عندكم مشاكل مع اولادكم مع الدكتور محسن. الو. الو نعم، اهلا، صباح الخير. هلا هلا، صباح النور. نعم، مين معنا؟ معك جاك اندري من الدوره. اهلين مسيو جاك. حضرتك اكيد عندك مشكلة وبتحب تناقشها مع الدكتور. نعم يا ريت. نعم تفضل دكتور. الو صباح الخير جاك اندري. إيه صباح الخير جاك. دكتور عندي مشكلة حابب اتناقش مع حضرتك فيها. تفضل تفضل. عندي ولد ورش كثير دكتور، ابني كثير ورش. قد ايه عمره؟ عمره 12 سنة وهلا يعني قريبا بيضبط 13. ايه هذا العمر اللي عم نحكي عنه هلا بموضوع العمر الثقيل مثل ما بقولوا، عمر الجلقنه والورشنه وما بقدر خبرك. لا يعني لا لحظة خليني اقول لك شيء بس. ابني جلق دكتور. لا عرفت، بس نحن هاي الكلمات مش لازم نستعملها مع اولادنا، لا اعلاميا ولا حتى بالبيت وبالتربيه، لانه يعني بصراحة هو طلعني من ثيابي لدرجة انه بطلت فرقانه معي اعلاميا وعلى راس السطح بقولها ابني جلق. بعرف، لا بترجاك انك ما تعيد هاي الكلمة، لانه انت لازم تحضن الولد ولازم تعطيه الدفء العائلي والحنان العائلي، لانه حتى ما تندم يوما ما وتخسره لابنك. بس خليني اسالك سؤال بس، شو تصرفاته بس؟ يعني ما فيني خبرك دكتور، هذا ولد نوز وقت البوزه هلا زرع كتافي لشوف، زرع كتافي. استاذ جاك خليني اقول لك بس، العلاقة المشتركة بينك وبين ابنك لازم تفهمه للابن، يعني لازم لا علاقة ولا بلوط، هذا بيفهم بعلاقة، هذا ولد. لا اسمح لي ارجوك ارجوك، يعني هودي اولادنا، هودي هذا ابنك اللي طلع صوته؟ نعم نعم دكتور هذا ابني. معلش احضنه قد ما فيك، ارعاه قد ما فيك. هذا بنحضن وهذا بنرعى دكتور، صدقني لك يا محلى طول كلب شيانلو فلتين بالمية. لا لا اذا بتريد الله يخليك. معلش اذا بتريد مسيو جاك، اذا بتحافظ على الالفاظ شوي كرمال استاذ جاك. استاذ جاك اول شيء بدك تامن له رعاية كثير خاصة. امنا له يا دكتور. ثاني شيء ما عم بيمشي الحال. ما عم بيمشي الحال، طيب بدك تعمل له حضانة لكن، بدك تعطيه دفء وحنان ما له المثيل. عملنا له اياهم هون ما مشي الحال. طيب ثالث شيء بدك تستعمل معه ايديولوجيا معينة خاصة كثير. هذا بيفهم ايديولوجيا، هذا لك ما شو فاهمه يعني مش عم بيعمل شيء مثل ما عم بيقول ليك هيك. شو هالصبي اللي عند؟ عم بيصحصح لي يا دكتور. لا عم يصحصح ابنك، بيصحصح لك معقول رايح وجاي بيصحصح لي؟ لك لا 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 تفكر. لك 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 انا اترقه على كف عبوزه وهر له اسنانه وقطيعة تقطعك وتقطعه، شو مخلف قرد انت كمان؟ عم بقلبك. معقولي هالشيء هذا؟ دكتور اذا بتريد معلش يعني قد ما كان نحن على شو هالولد اللي عنده اولاد وعيال يعني ما بيريدوا يسمعوا هذا. هلا هو على كتافك، لحظة اذا بتريدي، هلا هو على كتافك هو؟ بعرفش على كتافي هلا. لك امسكه من رقبته طق له اياها ونزله خبطه بالارض، يخرب بيتك وبيت بيتك انت وياه. ولو يا دكتور معقولة؟ شو هالولاد؟ ليك يا خيي، عندك بانيو بالبيت؟ عندي. عبي البانيو وفطسه غرقه، شممه ريحه الموت وطلعه خليه يعمل اوه، يخرب ذوقك وذوقه. هيدي ولاد؟ ولو يا دكتور عيب، هيدي قرود هاي اللي مخلفينها. هيدي هي الامور الشخصية، ولو عيب عليك انت دكتور قد الدنيا قعدت تحكي. تقولي لي دكتور ومهندس انت كمان، يخرب ما تيجي لعندي على العيادة اذا مفكر تيجي لعندي انت ولا جاك كمان. نحن بنشكر اتصالك. بدي هالمقابله انا كمان. انتو خلف ابنك وروح كبه. ولو هيك طلعت دغري من ثيابها. الامور شخصية، العمى بهالولاد اللي عم تجي. روحوا عني يا عمي. دكتور اذا بتريد اي دكتور واي حكيم، روحي انت كمان عني عني، تعال شيل هذا.